بسم الله الرحمن الرحيم فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فجاءنا المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني يفتح عليك مولانا، يفتح عليك مولانا، ما شاء الله عظيم. بسم الله الرحمن فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. ما شاء الله. تكبير حياك الله مولانا يا شيخ، ما شاء الله. الله يكرمك. قالت يا
أكبر. ما شاء الله. الله العظيم يا مولانا. تحركت مشاعر المساعي، مشاعر يا حبيبنا والفلاحين والملايين يا قارئ العالم مستوى عالم. ما شاء الله. قد جعل ربك تحتك سريا. ما شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. قد جعل ربك تحتك سريا. قد جعل ربك تحتك سريا. جميل. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. ما شاء الله. تلاوة مفسرة. ما شاء الله. فكلي واشربي وقري عينا. ما شاء الله. طيب. Please come to me. العالم يا ابن مصر، تفتخر بك الارض الانبياء والمرسلين. ما شاء الله. فكلي واشربي
الله يكرمك ما شاء الله. نعم نعم. فإما ترين من البشر أحدا فقولي فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فلن أكلم اليوم إنسيا. الله الله ابن مولانا الله. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت مستوى جميل ما شاء الله ما شاء الله. تمام تمام. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا يا محرك القلوب يا ملك المقامات ما شاء الله أثلجت قلوب المستمعين. والله هذه ذكريات وتهتزها القاع ما شاء الله. فأتت به قومها تحمله فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا كأنك تخطو مع المستمعين من قراءة كلام الله سبحانه ما شاء الله.
ذكرتم الشيخ رحمه الله ما شاء الله. فأشارت مولانا ما شاء الله عند فارس القراء، عند مجموع نغمات قراء مصر، مجموع نغمات قراء مصر ما شاء الله. عند نجم الجامع يتلألأ في سماع القراءات، شمس باسطة على رؤوس القراء ما شاء الله ما شاء الله. تبارك فيك. ألينت لك القراءة كما ألين لداود عليه السلام الحديد، وألنا له الحديد أن يحمل نساء القراءة وترتب ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك فيك. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. حياكم الله مولانا ما شاء الله، حياكم الله. وفقنا الله وفقنا يا رب. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
ليس عندنا حروف وكلمات. الله على مدح هذه النغمات والقراءات ما شاء الله. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن صلى عليه ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد. ما أحسن هذا الوصف ما شاء الله. سبحانه. أيوة سبحانك يا رب. سبحانك يا رب. سبحانه قول الحق الذي يمترون ما كان لله أن يتخذ الله يعطيك تمام الأصل والبطل. ما شاء الله ممتاز. جزاكم الله خير ما شاء الله. سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. هذا صراط مستقيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والله العظيم مولانا ما شاء الله. سبحانك يا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم صلوا على حبيبي، صلوا على حبيبي. ما شاء الله شيخ. لم نستمع مباشرة الشيخ عبد الباسط رحمه الله مباشرة، ولكن الآن سمعنا من فضلك الشيخ عرب. ما شاء الله ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله يا شيخ غلام، الله أكبر. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك اللهم صل وسلم. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. ما شاء الله. نشكركم على هذه التلاوة العطرة المطربة الندية، كانت مفسرة حرفا حرفا. بارك الله فيكم وكلل جهودكم وتقبل منكم ومنا. محترم हाज़रीन, अब हम नताइज का ऐलान करते हैं। चुनांचे मतने शातिया